تحت باطك ابيض. قلبي ابيض حبيبتي. اليوم مش انت اسود؟ تستعملي؟ لا انا ابيض، ارحموني، انا هنا موجود. خلص، لشو عم تسالي يعني؟ رشوش تعرف تسوي؟ عالم بهمها تعرف. انا ما بستعمل شيء، بس انت مستعملة شيء؟ لا ولا شيء. شكلك اليوم كان عندك جولة، قال جلسة كان عندك ليزر؟ جلسة. لا ما بقدر اعمل ليزر، ماخذة لون tan ما خلتني، رحت اعمل retouch. ليش شلون؟ ترجموا لي. عادي فيك تعملي، انا بكره عندي جلسة. ما رضيت لانه انا عم بقشر. انتوا شنو قاعد تحكون؟ مالي عم نحكي بالليزر. ريدر، انت بتعمل ليزر؟ شو هذا؟ لا. طيب. ليزر ليش للشعر. في رجال بيعملوا ليزر؟ حضري لي حالك الاحكام الصلخ لان شو بتستعملي لتحت باطك ابيض؟ قلبي ابيض حبيبتي.